السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكم في حلقة جديدة. هاد المرة هادي كرينا واحد الموديل جديد وغادي نوريه لكم كما وعدتكم، وديك les cours اللي كنقدموهم. وهادي ان شاء الله هاد الموديل اللي صايب دابا غادي نوريكم كيفاش مخدوم، غنوريكم اللوان وغنوريكم النوعية ديال السفيفة والنوعية ديال الثوب. مرحبا بكم تشوفوا الموديل. بالنسبة للموديل ديالنا عندنا قفطان من النوعية ديال الثوب، عندنا قفطان بالموزونة كما كتشوفوا خدمناه بزواق المعلم وسفيفة أميرة. بالنسبة للوانات اخترنا لوانات جداد. بالنسبة لهنايا أول ما خدمناه يعني شفنا بعد أول حاجة قبل ما كنخدموا الموديل كنشوفوا مثلا النوعية ديال الثوب وكنشوفوا اللون ديال الثوب وكنشوفوا اللوانات اللي كاينين دابا، اللي كاينين في la tendance بالنسبة لا للرومي ولا البلدي. هو هذا الخضر هذا كاين، هذا الربيعي هذا، وكاين واحد foncé عليه زايد شويه. انا بالنسبة للوانات اللي اخترت هذا اللون هذا، هو اللون la base ديال القفطان. وكان واحد التحدي اللي غتخدم فوق الموزونه وتخدم عليه الزواق والطرز، كان واحد التحدي كبير والحمد لله يعني توفقنا فيه. بالنسبة للون اخترنا اللون اللي la base ديال القفطان هو هذا اللون خضر يعني ربيعي. بالنسبة للوانات اللي دخلنا عليهم كما كتشوفوا دخلنا الموف، دخلنا ال turquoise، ودخلنا هذا اللون l'ajouré. بالنسبة للتحدي اللي كاين هنايا في القفطان هو كيفاش غتنزل هاد الرشمه فوق القفطان، يعني كان صعيب لان هنايا ملي كيكون عندك توب موزونة باش تقدر تطراسي عليه وهادي صعيب، يعني تا ديك الرشمه وهادي كتحيد. بالنسبة سميتو اول حاجة خدمنا السفيفه هي الاولى، العمارة دائما كنقولوا حنا العماره. من بعد خدمنا الزواق ديال المعلم، رشمناه بالزواق ديال المعلم، يعني الرشم بالتراسون وهذه. عملنا ال mauve وال turquoise وعملنا هاد الشبيكات هادو. بالنسبة للتعصاب، التعصاب هذا باقي ما خدمتوش معاكم، ان شاء الله من بعد نوريكم كيفاش تخدموه. عملنا ثلاثة ديال اللوانات. بالنسبة للون الاول عملنا l'ajouré، عملنا ال mauve، turquoise، يعني حاولنا نخدموا واحد الرشيمه هذه خاصة ديالنا وزوقناها من الداخل بداك الخضر باش كنخرجوا الزواقه. وبالنسبة للجوهر ما اعتمدناش على الجوهر بزاف، عملنا غير واحد شوية يعني رشيناه بواحد النوع الجوهر اللي مزيان. ومن بعد يعني ما كملنا رشمنا هذه عمرناهم بالطرز ديال الطرز الرباطي، طرز كما كتشوفوا الطرز الرباطي وكيف جا. بالنسبة للمشكل اللي غتجبروه الا بغيتو تخدموا على هذا، بالنسبة لكم نتوما الا بغيتو تخدموا هذا الموديل هذا حاولوا تخدموا على شي توب يكون traçage عليه كيبان باش يعاونكم. الا قدرتوا تخدموا بهذه الطريقة هذه راه مزيان. بالنسبة لي انا كان واحد التحدي كبير والحمد لله نجحنا. دائما كنبغيو نعملوا شي حاجة اللي ما كايناش عند الناس واللي جديده. دائما ما كتبغي تنزل واحد الموديل يعني كتكون خايب بالي ما يطلعش، واخا لان كثرة الثقة بزاف راه ما مزياناش. خصك تخدم واحد الحاجة دائما، خصك تطمح، تخدم ما احسن. يعني خدمنا فيه بان هادشي، ولكن دائما كيما كيتغير الثوب، ما كتغير الرشمه. بالنسبة للوانات هاد الحوايج خصكم تعرفوا تنسقوهم، لا اللوانات يعني تا مثلا هاد ال turquoise يجي مثلا قدامه مثلا هذا وعاد يجي المو، يعني كيكون واحد التناسق ديال الالوان كيكون يعني ماشي في النظرة ديال الواحد كيكون مزيان، وتا ويجيو تا مع اللون ديال الثوب كما كتشوفوا. ومن الناحية ديال بالنسبة للتبطين بطلناه باللون ديال الخدمة ديال السفيفه. وكما كتشوفوا ها الموديل كيف طلع، ها كما كتشوفوا ها هو طلع رائع. راه نزلته في الانستغرام الا قدرتوا تشوفوه. انا المهم انا نزلتكم نتوما تشوفوه، وعندي تحت الطلب اللي بغى شي واحد يشريه ولا شي حاجة راه النمرة ديالي راه دائما هي عندي في la chaîne، ولا تقدروا تدخلوا للانستغرام عندي هرشال محمد، وتقدروا تشوفوا الموديل راه عندي منزل فيديو. وبالنسبة للثمن راه دائما اللي خصو الثمن راه يدخل عندي التليفون، يدخل عندي privé، ما يمكنش نقول الثمن، يدخل عندي ال privé. كاين بعض الناس كيسولوا صافي ما خصو لا يشري لا، يمكنش انا نجاوب كلشي. راه اللي خصو واحد الحاجة راه كيعيط عليها وكيسول الثمن، اما باش تقول في les commentaires شحال الثمن وهذه ما كنقولوش. يمكن لك تواصل معايا في التليفون ولا في الواتساب ولا في الميسنجر، لا الفيسبوك ولا الانستغرام نقدر نجاوبك. بالنسبة لليوتيوب في les commentaires راه ما كنجاوبش، كنجاوب الاقتراحات ديالكم. اللي عندكم شي حاجة مثلا بغيتوها نعمل لكم شي formation، شي حاجة ما فهمتوهاش في الموديل نشرحها لكم، ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبة les prix على حسب مثلا النوعيه، مثلا كيتبدل على حسب الا بغيتي تخدم في حاله، مثلا بغيتي تخدم على حساب les matières، بغيتي مثلا الصقلي ولا شي حاجة راه كيتبدل الثمن. النوعية ديال الجوهر بغيتي تبدل شي حاجة عاوتاني راه كيتبدل، يعني ما كيكونش واحد الثمن fixe. ولهذا ما كنقدروش نقولوا واحد الثمن اللي هو محدود، لان يقدر يطلب لك نفس الموديل ولكن كتبدل لك مثلا السلعه، الحرير ماشي هو الثمن ديال الصقلي والصقلي ماشي هو الثمن ديال الحرير، وكنطيحوا في مشاكل. ولهذا كل pièce كيكون الثمن ديالها. غير هذا الموضوع هذا بين قوسين باش كل الامور يعني مشروحه. وشكرا للتواصل ديالكم، وشكرا سميتو للتفاعل ديالكم معايا. وإلا عجبكم الموديل ما تنساوش تدعمونا ب like، ودائما الجديد كما كنوعدكم، واي حاجة راه غادي نبارطاجيها معكم، والله يجيب التيسير للجميع. شكرا على المشاهدة ديالكم والى اللقاء.